السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وكل سنة وانتم طيبين. النهاردة بقى جايه لكم مكان جديد وبأسعار جديدة. ومكان فين بقى؟ ده في شارع درب البرابرة. بس قبل ما نبدأ بقى ما تنسوناش بقى باللايك وبالاشتراك او سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مننا. المكان ده بقى فيه افرع نور كده، وهتشوفوا الاسعار بتاعتها، وفي حاجات تانية كمان هتشوفوا الاسعار بتاعتها. يلا بقى تعالوا معايا، هتعرفوا من هنا العنوان وهتعرفوا والاسعار وكده وكل حاجة في الفيديو ده. هو معانا حسن دلوقتي هيقول لنا كل حاجة، الاسعار والعنوان وكل حاجة. يلا بقى نبدأ معاكم الفيديو. يلا بس ما تنسوناش بقى بالتشجيع منكم باللايك. معاكم هنا حسن هيقول لنا العنوان بالظبط وهيعرفنا الاسعار. فين بقى يا حسن؟ في شارع درب البرابره. فين بالظبط؟ محل ايه؟ آلة مرجان. آلة مرجان. بس علي صوتك شويه يا حسن. محل آلة مرجان. محل آلة مرجان. يلا يا حسن بقى عرفنا الاسعار اللي عندك. حسن ايه؟ حسن مرجان 13 في شارع درب البرابره. قول لنا بقى الاسعار اللي عندك. اول حاجه 27. ده 27. علي صوتك شويه. 27 جنيه. 27 جنيه. 25. 25. ده ب 45. ده ب 45. 60 جنيه ده. ده بكم؟ 60 جنيه. 60 جنيه اهو. وري بصوا الاشكال بتاعته. عندي فرش وحاجات زي كده. طب عرفنا الاسعار وعلي صوتك شويه عشان ده الشارع. عامل 125. متر ونص في متر ونص. 125. متر ونص في متر ونص. متر ونص في متر عندي ونص. الحاجات دي ب 35 والشمس دي ب 40. يعني الشمس الوحيده اللي ب 40 لكن كله ب 35. والاشكال بقى اللي تحت دي حاجة زي كده ب 40. حاجة زي كده ب 30. عندي مغناطيس تلاجة ب 7 ونص. لا علي صوتك انا مش سامعه حاجه. مغناطيس تلاجة ب 7 ونص. ب7 ونص اهو. ليلة رمضان ب 5 وقلت ده جنيه. بكم؟ الهلال ده بكم؟ 40 جنيه. الكبير ده ب 40. طب والصغير اللي ورا 30. ده ب 30 اهو. بصوا ده ب 30. شنطة رمضان شنطه رمضان بكام؟ ب 10 جنيه. ب 10 جنيه. هو ده 3 احجام ولا حجم واحد ولا حجمين بس؟ حجمين بس. اه شنطة رمضان اه اهي. بصوا دي بكام؟ ب 10 جنيه. ب 10 جنيه. عندي وبكام بقى ايه؟ عندي الدول ب 15 جنيه. ب 15 جنيه. ايه ايوه عندي طاولة برضه نفس السعر ب 15 جنيه. ب 15 جنيه. عندي كام 25 العياشة جميع أشكاله 25 ب جنيه. 25 العياشه اهي. فيها اشكال مختلفه والوان مختلفه. ايه علقت مفاتيح موجودة. عندي وبكام بقى بتاعت علاقه المفاتيح دي؟ 35. ب 35. عندي كوبايات بكام بقى الكوبايات؟ 3 ب 15 جنيه غير اللي بره خالص. التلاتة ب 15 جنيه. في الوان منها مختلفه واشكال مختلفه. بلاستيك مش كرتون. اهو بلاستيك. الخامه بتاعته حلوه. لا حلوه الخامه بتاعته ما شاء الله. وعندي فوانيس فين بقى عرفني اسعار الفوانيس دي. 60 جنيه. ب 60 جنيه. جميع في اشكال تانية منها اهي. بصوا الاشكال بتاعتها كلها سعر واحد صح؟ بس اختلاف الاشكال. بكام بقى علبة المناديل اللي عليها ب 25. 30 ولا ب 25؟ ب 25. شكل الخيامية اهي. 25. في الموديل ده برضو ب 25. مش الاتنين زي بعض ب 25 اهو. واللي عليها فنانيس دي ها وريني اللي عليها فنانيس دي بكام؟ بتاعت المناديل دي علبة المناديل اللي تحت اللي جوه 50. ب 50 عليها فنانيس اهي. وفيها درج كمان اهي. دي ب 50. 50 عندي صينية زي كده بكام دي؟ 110. 110 اهي. بصوا بتاعت مناديل مع دي تحط فيها المكسرات صح؟ سلة مكسرات مع علبة مناديل. اه عشان اللي ياكل فوانيس زي البلح كده ينشف. يغسل يمسح ايده بالمنديل اهو. شايفين بقى دي كمان ده بكام؟ ب 40 الفانوس. ده ب 40 عشان حجمه اصغر من التاني. بيغني وبينور اهو. ايوه
محمد السماعه شويه يا محمد. ايوه هو التخلص ده ب 40 يا جماعه، اختلاف في الاشكال وحجمه صغير عن التاني اللي بيغني. في دسة فوانيس بقى مختلف عندنا. بص بيغني وبينور. طب وبكام الحاجات دي لو سمحت برضه؟ الفوانيس شغل يدوي. شغل يدوي ب 200 اهو. انا عايز اجرب ده. بكام بقى علبه المناديل دي؟ ب 50 برضه. ده ب 40 جنيه 12 واحد. ب 40 جنيه 12 فانوس. وعندي ده نفس الشكل ده برضه ده اهو 35 جنيه 12 واحد. ب 35. ايه الفرق بقى؟ هو ده اكبر من ده. الحجم نفسه مختلف. ايوه ده ب 35 وده ب 40. طب والاحجام الكبيره الثانيه دي؟ 6 دول بينوروا. بكام بقى؟ عاملين 110. 110. عندي الحاجات دي 80 جنيه برضه بتنور 12 واحد. بكام؟ ب 80 جنيه 12 واحد بينوروا هم. الاشكال الصغيره دي اللي ما بتنورش صح؟ عندي اللي ما بينورش ده ب 65 جنيه نفس المقاس اللي احنا لسه معانا. ب 65 عشان ما بينورش، لكن هو اللي بينور ب 80. عندي ده ب 50. ب 50 اهو. ده ب 50 وده ب 50. ايه الفرق ده بقى ما بينه وما بين ابو 65 ده؟ الحجم صح؟ ده عشان اصغر شويه فده ب 50. وعندي الميداليات دي بقى 25 12 واحده. بكام بقى الميداليه دي؟ 25 12 واحده ب 25 12 واحده. عندي بقى النفخ والحاجات دي. بكام بقى الحاجات دي؟ ده ب 45. بخمسة ايه؟ 40 45 ب 45. وده والصغير بكام؟ والصغير بكام؟ الصغير ب 35. ب 35. وعندي الاكبر منه عامل 65. ب 65 الكبير قوي. اهو ده الكرة اللي بره خالص القماشه بتاعته قرص. القماشه بتاعته قطن وب 65 اهو. وري دي ب 10 ودي ب 5 جنيه 5 متر. ودي اصلي ده بقى اهو. في اشكال تانية اهي، في منها القماش وفي منها الورق. وبكام بقى دي اصلي ده؟ 5 جنيه. ده ب 15 جنيه. ب 15 جنيه اهو. شايفين الشكل بتاعه؟ ده بقى الحاجات الذهبيه اللي هناك. والحاجات دي برضو ب 15 اهي. بصوا الاشكال بتاعته. عندي بقى الحاجات الذهبيه. الحاجات ايه؟ في بقى كمان الافرع النور دي. بكام بقى الافرع النور دي؟ لا اي حاجه من اللي فوق ب 70، اي حاجه من اللي تحت ب 65. استنى بس. الاشكال الذهبيه دي ب 70 عباره عن اشكال اهي. في اللي هي الكوره اهي زي ما انتم شايفين، النجوم والهلال مع بعض. كل دي اشكال ب 70 جنيه للواحد. وعندي الحاجات اللي زي كده ب 65. والحاجات دي ب 65. وعندي الحاجات كل اللي هنا ده ب 65 صح؟ طب واللي تحت ده النجوم دي؟ 250. دي ب 175. دي ب 175 وده ب 200 250. ده عندي الحاجات دي برضه 50 جنيه اي حاجه من الذهب. دي ب 50 جنيه. ايه الاختلاف بقى؟ تقريبا ده اصغر من التاني صح؟ اللي ب 65 ده اكبر شويه. ده بكام؟ 75. ده ب 175. عندي اللمبه ب 30 جنيه. واللمبه ب 30 جنيه. عندي 25. ما هي منك اللي ورا معلش. اللي فوق ده بكام قلت؟ 25. ب 25 جنيه اهو. اي فرع منهم ب 25 جنيه. والاصفر ده ب 80. والاصفر بكام؟ ب 80. ب 80 عشان بينور الوان صح؟ ايوه. واكبر تقريبا من التانيين. اكبر. طب واللي في العلب دي؟ دي ستاير 375. 75 ستاير. 375 ستاير اهي. وعندي الفروع الصفرا دي والابيض والالوان ب دي 45 جنيه 10 متر 100 لمبه في ب 45. عندي انا دي منها، يعني دي على ضمان ان هي كبيره فعلا 10 متر. وايه دي بقى؟ دي بكام؟ 130 بتنور. 130. الهلال لوحده او النجمه لوحده بينور اهو. بالصف كرتونه ونجيب لك واحده جديده. ينفع يتحطوا على رف ولا على كده؟ ب 130. 130 دي بكام؟ 30. خلاص كده. ماشي شكرا. كل سنه وانت طيب. بسرعه.